راني جيت. Avant de continuer, كانك تتفرج فيا pour la première fois, أنا اسمي فاهم محمد علي, ex-pilote Tunisia Challenge, و ma chaîne Lil Vlogs est dédiée les sports mécaniques, le sim racing et surtout les vlogs. Alors, abonne-toi si tu veux me soutenir. السلام عليكم الناس الكل، ماجد مالك 23 سنة، pilote نتاع drift. بديت ال drift عندي presque عام، bien sûr عملناه وقفت كورونا ما ثماش drift. حضروا في الكرهبة ان شاء الله الغدوة deuxième manche نتاع drift في مستير عملوها. هذه كرهبة مزيك حضرناها لبياج جديد ان شاء الله باش نلعبوا فيها. سوابينا الكرهبة على اخر مرة كان فيها moteur M52 B28 اللي هو 2 لتر 8، كنت نطلعوا stage 1. توا ردينا M54 B30، بدلنا ال motorisation جملة، عاودنا l'avant-train جديد، des amortisseurs جدد، كل شيء عاودناه في جديد. l'assisté كان عندي مشكل في l'assisté، معناها كان مقلقني برشا. توا ان شاء الله عاودنا كل شيء في جديد، ان شاء الله نمسوا بوديوم ولا حتى نقربوا للبوديوم مش مشكل، فهمت. Sinon عندي sponsor اللي هو ساش، هو huile moteur، فهمتني، عنده زاد huile hydraulique. دبرت sponsor هذايا عندي déjà عام، معناها ملي بديت نلعب الحمد لله، فهمت كيفاش. عملت ال CV نتاعي، عطا فيه ثقة sponsor، معناها accepta ال demande نتاعي. بدينا انا وياه étape par étape. Déjà الكرهبة كنت تعرفوها حمرا كانت، بعد بدلنا l'habillage، كل ما نزيد فيها حاجة، كل ما نزيد بولونه، كل ما نزيد معناها انا نتحسن اكثر في السياقه. Déjà البارح هبطنا جربنا الكرهبة، الحمد لله الحمد لله ما فيهاش مشاكل. باش نقول لكم اخر pour le moment ça va، وان شاء الله مربوحه يا ربي. كيما تشوفوا توا قاعدين نحضروا في الكرهبة، les préparations تاع غدوه ان شاء الله. ركحنا رادياتور، ركحنا دبوسة الماء، عندنا حاجات هكا خفيف قاعدين نركحوا فيهم، support batterie، نفخان العجالي، دهنة العجالي كيما تشوفوهم دهن العجالي الابيض. جاب حدانا اخونا دالي عاونا شوية يرحم والديه، هزنا وجابنا. Sinon بخلاف هذايا ركحنا باراشوكاتنا، ركحنا دنيتنا الكل، صبينا ماء، صبينا زيت D60، بالطبيعة معناها نتاع sponsor ساش. D60. علاش D60؟ ثم برشا عباد تقول لك علاش D60. D60 على خاطر زيت هو نتاع course déjà، يبرد ال moteur و lubrification خير معناها في وسط الموتور الداخل، فهمت كيفاش؟ مش كيما 10 40 ال viscosité تبدا رزينه شوية وكل شيء. بالطبيعة عندنا برشا ما لعبناش، اما ça va ثم هكا ادرينالين طالع والجرينتا. ان شاء الله كما قلت لكم نقربوا البوديوم ولا نطلعوا البوديوم مش مشكلة، حتى ما طلعناش ديما نقربوا البوديوم، خاطر concurrence قوية على الاخر، كراهب قويين معناها نلعبوا معاهم، تيربو 700 chevaux DIN، 500 400 chevaux DIN، فهمت. Sinon مانيش نمشي غدا الصباح خاطر bien sûr برشا تعب، باش نكون 5 تاع الصباح وكل شيء وسخانه وال combinaison بعد نفور وكل شيء، donc باش نمشي ان شاء الله من الليلة، باش نبات غادي باش نلقى روحي في forme غدوه ونلقى روحي خير. حتى الكرهبة معناها نجم نفقدها معناها بحذايا غادي في circuit في مستير عندنا دار صاحبنا. Sinon بخلاف هذايا، بخلاف تحضيرات الكرهبة زاد انا قاعد نحضر في روحي، ال physique بتاعي moralement وكل شيء باش بال boxe. ال boxe بالحق يعاونك في كل شيء في حياتك، يعاونك يعني حتى كي تحط ال casque كي يبدا ال drapeau معناها لوطا ال trac يتنحى. Boxe خليك معناها تقوي روحك. الله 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 الله، شو مجايبو ذي؟ اش تعمل انت كتوس؟ يا يزي يزي خلينا نصوروا هاي. ان شاء الله انا شوية خطا باش نطلعوا معناها باش يجي remorquage باش نطلعوا الكرهبة وباجازنا وكل شيء، نمشيو لمستير. نتقابلوا غدوه ان شاء الله في circuit مستير، وان شاء الله مربوحه يا رب ان شاء الله. تشاو تشاو. احنا ça y est وصلنا لل circuit. خويا ça va، لاباس عليك؟ وقت جيت؟ super bien، توا توا. عسلامة الناس الكل، كما تشوفوا احنا توا في circuit مستير، طقس سخون على الاخر بالحق، معناها تشوفوا العرق. ان شاء الله شوية خلينا نبداو l'essai libre، ان شاء الله ما تجيناش surprise يا ربي، sinon en forme الحمد لله يا ربي، ميكانيكنا ça va، مائنا زيتنا كل شيء مريقل، وان شاء الله مربوحه يا ربي. مريقل c'est bon. حرك، ارجع غادي، ارجع غادي، ارجع غادي، ما تشوف انا بحكي، انا بحكي، ما تخافش، انا بحكي. فما مالك، qu'est-ce qui se passe؟ والله apparemment الكرهبة عبيت لها برشا essence، فهمت؟ du coup معناها كي نمشي في جنب drift، معناها en drift تميلش شوية كرهبه يرجع l'essence، فهمت؟ اما c'est bon، لقينا الحل وان شاء الله qualification نتعداو ال finale. ان شاء الله مربوح. عايش. A few moments later. لعبنا qualification مشات parfaite، juste ثم حاجة كالعادة les surprises، ال frein à main hydraulique تقطع وانا ماشي لل clipping point، donc عندي box annulé، ما نجمش ندخل معناها من غير frein à main، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله qualifié، خاطر لعبت معناها من الاول بالكدا، ان شاء الله qualifié يا ربي. احنا كي نكون وصلنا لاخر الفيديو هذايا 24 heures avec مالك ماجري، donc تعدى لل manche finale، تعدى ال qualification وكل شيء. تو نستناو باش نشوفوا en fait ال résultat نتاعو، وها justement il est à côté. مالك، comment ça s'est passé؟ عسلامة الناس الكل، والله ما كنتش متوقعها باش عندها qualification، خاطر ال frein à main هذيك ما تقطع لي، donc فسدت ال clipping وفسدت ال box، فهمتني؟ حتى ال trajectoire ماني عملته ça va pas. تعديت finale، لعبت finale بالكدا الحمد لله، ضربت ال clipping اللي هي هذيك بالحق صعيبة على الاخر، ضربتها معناها. لعبت box بالكدا ça va الحمد لله. ان شاء الله ان شاء الله نعملوا classement باهي، bon مش بوديوم خاطر تقطع لي ال frein à main كما قلت لكم في ال qualification، والحمد لله تعديت، donc باش نقصوا بوانات. ان شاء الله ان شاء الله نعملوا معناها classement باهي وكهو. عايشك. Merci beaucoup. عايشك. عايشك خويا. Okay, bye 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 bye. هاي مالك كيفاش توا؟ خويا حنشد انا ال GoPro صح؟ يزيك انت صح؟ هاي يزيك تراه خلينا نشوف. Ça va الكادر؟ هاي مدور منها هكا خاطر contre-jour. باهي.